بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. أهلا بحضراتكم في قناة البابا كيرلس وتماف إيرين. حيثيات الحكم في قضية الطفل ياسين، ويا ترى مرتضى باشا منصور عايز إيه من المسيحيين؟ إخريستوس نستي المسيح قام، أليسوس نستي بالحقيقة قام، وما زلنا بأفراح القيامة. أحبائي الغاليين، من أجل انتشار الكلمة والخدمة لايك ومشاركة للفيديو، واشترك لو لسه بتسمعني لأول مرة على قناة البابا كيرلس وتماف إيرين. اشتركوا أيضا على قناة العذراء أم الفادي، الرابط في أول تعليق. كل حبايب العذراء يجمعوا هناك. كل الناس أكيد عارفة مين هو مستشار مرتضى منصور وحافظين طريقته كويس. سألت نفسي كتير، يا ترى الإخوانجي عايزين إيه من البلد؟ ويا ترى عايزين يودوا البلد لفين بالظبط؟ وخصوصا بإنها بتمر برقبة الجزازي، لأن كل البلاد اللي حواليه غير مستقرة، وأبو مين عايز يوقع مصر في حفرة ويردم عليه وما تطلعش تاني ولا يبان لها بيان. طيب لما نقول المؤمنين بالفطرة عارفين الإخوانجية وعارفين اللي فيهم وعارفين أفكارهم وعمايلهم وعارفين إيمانهم وقناعتهم الداخلية بإنه دي ولاية من ولايات للمملكة، للعظمة اللي عايزين يعملوها والخلافة اللي عايزين يرجعوا يعيشوا فيها من جديد، يعني مصر لا تعني لهم بشيء. لكن انه يطلع مرتضى باشا منصور ويخبط في الحلل، ده اللي مش هنقبله ابدا، لانه رجل قانون والمفروض انه يتعامل بالقانون، لكن الحقيقي اللي بيعمله غير كده تماما. لما يطلع ويقول كلام معلهوش اي دليل، مين اللي هيرجع يحاسبه؟ الحقيقة مستغربة لما تلاقي رئيسك، رئيس الدولة، رأس الدولة وأبو كل المصريين، بيتكلم كويس عن المسيحيين وأيضا بيهني في الأعياد سواء كان عيد الميلاد أو عيد القيامة، وبيطلع يقول كلام زي الفل. مش مفروض أنت تحيد شمال عن كلام. اتصدمت بتصريحات مستشار مرتضى منصور على الملأ بفيديو صوت وصورة اللي قال فيها انه كان رايح يشتري سندوتش فول وطعميه من دشني، فقابله مبشر ده يعني بيبشر بالمسيحي. ايوه، ما هو قال لك التبشير مال الدنيا، على عينك يا تاجر، دول بيبشروا، دول عايزين الناس كلها تنصرن، دول عايزين كل الناس تدخل النصرانية. قلب لك سلفي اخواني، اضرب اتنين في الخلاط ببعض في ثانية واحدة. طيب أكمل لكم موضوع الفول والطعمي، خليكم معي طرد ودانكم. قبل المبشر قال له اديك سندوتش فول طعمي مقابل تغيير دينك. أنا قلت لا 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 لا، مستحيل. تصدقوا بالله أنا لو ما سمعتش الكلام ده من بقه ما كنتش هصدق أبدا إنه معقولة يطرح موضوع بالسذاجة داي. وصل الاستخفاف بعقولنا لدرجة انه واحد هيقول لسيادة المستشار اديك سندوتش فول طعميه وتغير دينك. يعني صدقت انا على كده. عايز اعرف ايه قصد سيادة المستشار مرتضى منصور بكلامه دي بان المبشرين مليان الدنيا؟ يعني راجل زيك عنده يجي 70 سنة مثلا طول لنامه صحي على انه في مبشرين مسيحيين بيساوموا المسلمين على سندوتش فول طعميه؟ ده انا صدقني هقول لك لو مسلم اتقال له الكلمة دي، او لو مسلم اتساوم بسندوتش فول طعميه على اسلامه، ده يبقى ايمانه تحت الصفر، يبقى اصلا ما يستاهلش انه يكون مسلم اصلا. ده اللي يبين لك كذب الموضوع من جذوره، لان ما فيش مسيحي بيتكلم عن الاكل والشرب، في مسيحي بيتكلم عن حلاوة المسيح، عن الصفات الحلوة اللي في المسيح، عن مميزات في المسيح واقوال قالها محدش قبله ولا بعده قالها. أحبائي إحنا عايشين الواقع اللي شايفينه بعينينا ولمسينه بإيدينا. طيب لو المسيحي عايز يغير ويبقى مسلم لأي سبب من الأسباب أو مشكلة شخصية عنده، بتتغير أوراقه في منتهى السرعة. أيضا القاصر بيتغير أوراقها وبيأسلموها وبيشهروا لها، بالرغم من إن البنت بتكون تحت السن القانوني وعادي بتعدي بطرق ملتوية وغير صحيحة. على العكس تماما، مفيش مسلم بيعتنق المسيحية أو بيتعمد أو بيصير مسيحي أو بيؤمن بالسيد المسيح له كل المجد كرب وإله وبيقدر يعيش في البلد أو بيقدر يتعامل عادي. أمال فين حد الردة؟ نسيتوه ولا إيه؟ باين له سيادة المستشار نسي حد الردة، نسي إن مفيش مسلم يعرف يغير ويبقى مسيحي ويعيش في البلد بأمان. لو فلت من الحكومة ما يفلتش من الناس.
ده المسيحي لو اعتنق الإسلام زي ما قلت لحضراتكم لظروف ما وحب إنه يرجع تاني لمسيحيته بيعتبروه مرتد. أيضا أوراقه بتاخد شهور وربما تاخد سنة وأكتر من سنة عشان يعرف يرجعها تاني لمسيحي. المسيح جوا قلوبنا وجوا أفكارنا وجوا أعماقنا، يعني ما تلاقيش مسيح بيقول لك صلي على المسيح مثلا، ولا بتلاقي يا سيادة المستشار أصوات الصلوات لشخص غير مؤهل، صوته يقطع الخميرة من البيت، صوته مزعج جدا يصحيك من النوم وانت جوا غرفة نومك حتى لو انت بعيد عن الكنيسة. مين ده اللي يقدر في مصر يبشر؟ ده يتجاب من قفاص سيادة المستشار، وبقولها بمنتهى الأمانة والصراحة. وإن صدق كلامك يا سيادة المستشار فأنت مش صعب عليك تجيب الشخص ده اللي دعاك للمسيحية بسندوتش فول، ده حتى دعاك بسندوتش فول مش حاجة كبيرة يعني. وكعادة سيادة المستشار مرتضى منصور غلط في كل المتنورين، كل الناس اللي بتتكلم بحيادية وبعقلانية وباعتدال. طيب انت دلوقتي عايز ايه بالظبط؟ ده اللي انا عايز افهمه، عايز ايه من مصر ومن المصريين ومن نسيج الوطن الواحد مسيحيين ومسلمين؟ مستشار مرتضى منصور عايز ايه من مسيحية مصر؟ عايز ايه من مصر اصلا؟ لانك عارف ان الاسلاميين المؤمنين بالفطرة عايزين يلووا ذراع مصر بالمسيحيين، مش مجرد ان هم بيحبوش المسيحيين. على فكرة بكلامك تبرر وبكلامك تدان، ومفيش حد لا كبير على ربنا ولا على القانون. أما بالنسبة لحيثيات الحكم بالنسبة لقضية ياسين فهي هزلية ومضحكة للغاية. وعلى فكرة الناس اللي طلعت وقالت إن القاضي اللي حكم في قضية ياسين بالمؤبد على عم صبري مسيحي ناس غير دقيقين، وهنقولوا إيه بيكذبوا، يعني الموضوع طلع كذب في كذب وفي شنك. القاضي اللي حكم في قضية ياسين للمرة الأولى ب25 سنة أو مؤبد لعم صبري إنسان مسلم مش مسيحي. هقول لحضراتكم باختصار حيثيات الحكم وهناقش حضراتكم في نقطة نقطة، وأيضا منتظرة أراءكم في التعليقات. حيثيات الحكم بالمؤبد على المتهم في قضية ياسين تلميذ دمنهور. يعني ايه حيثيات المحكمة؟ يعني المحكمة حكمت بالحكم الفلاني حيث أن ورد في القضية دليل كذا وكذا، وورد في القضية شهود كذا وكذا، ويشرحوا التفاصيل اللي خلتهم يحكموا الحكم دي. طيب أول حيثية في الحيثيات المتهم طمحت به الشهوات وغلبتهم متناسيا أنه من العاملين والأمناء على المدرسة. ايضا هشرح لحضراتكم النقطة دي وهقول لكم هو مش موظف في المدرسة بيتعامل مباشر مع الاولاد، هو مجرد مشرف مالي، محاسب بيجي يشوف الحسابات في مبنى بعيد عن الاولاد، يعني لا تعامل نهائيا مع الاطفال لا مباشر ولا غير مباشر لان ده مش شغله. تاني حيثية ذكرتها المحكمة خان الثقة التي وضعت فيه والنزوة بالصغير في دورة مياه وتعدى عليه. هوضح لحضراتكم واشرح لكم برضو النقطة دي. لما تصورت دورات المياه بتاعت المدرسة اتضح ايه بقى؟ دليل براءة صدقوني بسيط لكنه عميق. دورات المياه فيها فضار من تحت، يعني فيها حتة مكشوفة من تحت تجيب تقريبا نص العيل مش بس رجليه، يعني الحته مناوسه ومنوره واللي بره اي حد معدي هيقدر يشوف كويس جوه مين في الحمام. فما بالك لما تبقى حد يعني رجلين حد كبير وبالغ زي عم صبري جوا حمام متر في متر هيبقى عامل ازاي؟ وبعدين زي ما بيقول عندنا بالصعيد ليه حشرة القامة داي؟ ليه يعني الزنقة داي؟ ما عنده مكتب، لو هو راجل بالوحاشة داي او عنده الداء المنيل والمرض المنيل دي ما كان ياخدوا المكتب بتاعه ويقفل عليه بالمفتاح هو او غيره، ما كانش حد هيشوف ولا يضرب بيه والدنيا واسعة براح يعني. طيب تالت حيثية قالك ايه؟ نهش براءة الصغير وخرج عن الناموس الطبيعي للفطرة البشرية. هشرح النقطة دي. في الحالة دي الطب الشرعي ما كشفش على عم صبري اللي عنده 80 سنة ومركب إجهاز في قلبه. الجهاز ده بيتركب بعد عملية القلب المفتوح غير الضغط والسكر وأمراض أخرى. المرض اللي عند عم صبري بيخليه ما يقدرش ياخد منشطات، والسن بيخليه زي ما قلت لحضراتكم في الفيديو اللي فات فاصل مية ونور، أساسا ما ينفعش يتعامل مع زوجته، فما بالك لما يبقى طفل صغير.
خروجه عن الفطرة أكيد مش هيبقى على طفل صغير وطفل واحد بس، لأنه لما راحوا سألوا الأطفال اللي معاه في الفصل قالوا إنه الولد ياسين طبيعي جدا طول اليوم، ما كانش في وقت بيبقى فيه متغير. أيضا مع سؤال الأطفال اللي في الفصل بتاع ياسين قالوا إن محدش اتعرض لهم بأي شيء من أي نوع. ففي الحالة دي اشمعنى ياسين بالذات؟ أيضا هوضح نقطة أخرى، لو ياسين كان بالفعل بيتعرض للموضوع ده في المدرسة كانت هتبقى حالته متهربدة ومتبهدلة، مع إنه مش بس في مدرسة واحدة مسلمة، ده عدة مدرسات مسلمات بيدخلوا الفصل. إزاي ولا واحدة فيهم عندها ضمير أخدت بالي إن الولد بعد الحالة دي، وخصوصا إن عنده توحد ما بيبقاش عصبي وبيبكي وبيصرخ ومش طبيعي، ازاي ممكن يكون في الحالة الطبيعية دي وهو متعرض للاعتداء من عم صبري؟ الحيثية اللي بعدي، لم يفلح بكاء الصغير عند صده فخضع له ولسطوته. هشرح لحضراتكم ايضا هذه الحيثية، ازاي الولد هيكون متعرض للتعنيف وبعد على حد قولهم المزعوم ما يخلص البلاوي اللي بيعملها تاخده الدادي وهي واخداه. ازاي ولد عنده التوحد او ما عندهوش صدقوني بيبقى مشدود شعره ومتبهدل وحصلان فيه ده كله ويصرخ ويبكي ويستعطف، ازاي هتمشي بيه محدش هياخد باله؟ ازاي مجرد ما هيدخل الفصل هيهدى ويقعد ساكت؟ ازاي مش هتبان عليه اثار او علامات للتعنيف دي جوه الفصل؟ ازاي كل الاطفال وكل المدرسين اللي دخلت عليه الحصص بتاعته ما اخدوش بالهم؟ هم كانوا مغمين عينيهم ولا ايه؟ الحيثية اللي بعدي، لا مصلحة لأهلية الصغير في الكيد والتلفيق. نهار اسود، شرح هذه الحيثية واضح أوضح من عين الشمس. لما يكون الناس دول إخوانجي، لما يكون لهم أجندة، إزاي ما يكونش لهم مصلحة في الكياد؟ الحيثية اللي بعدي، إنكار المتهم ليس سوى وسيلة ممسوخة وبائسة للخلاص من هذه التهمة. طب قال لك للحرامي احلف، قال جالك الفرج. هشرح لكم النقطة دي وفيكم عقل يوزن ولسان يتكلم بالحق. أي حد في الدنيا هيقول أنا بريء، سواء كان بريء أو مش بريء، خلينا متفقين. الراجل دي اتاخد عليه دليل في فيديو تصور له زي ما تصور لغيره مثلا في حوادث أخرى. في حد من المدرسين أو الطلاب أو العاملين في المدرسة شاهد عليه، اتعمل له كشف طبي، يعني اتاخد منه أي عينة واتعمل عليها تحليل على الولد، غير إنه ما تمش توقيع الكشف الطبي لحالة عم صبري يشوفوه قادر ولا غير قادر. أيضا ما فيش شهود، أيضا ما فيش حد طلع يتكلم غير أم ياسين. حتى الولد نفسه ما عرفش يتكلم ربع كلمة، واللي يقول لك الولد اتكلم يبقى غير دقيق. آخر حيثية بتقول القضاء يقيم الحق والعدل وكما هو ملاذ لكل متلهف ومستغيث بالحق. ومع إنه في قضايا كتير اتحكم فيها بالظلم، سواء لأحداث أو لأوراق جت قدام القاضي، وفي قاضي أصلا موت مراته، يعني القاضي ده مش منزل من السماء، القاضي مازال إنسان وبشر بني آدم تحت الضعف. وهسيب كمان لحضراتكم شرح النقطة دي بالذات والحيثية دي بالذات في التعليقات. منتظرة آرائكم أيضا في الموضوع ككل وفي موضوع مستشار مرتضى منصور. أتمنى إن كلمة الحق اللي طلعت على لساني ومن قلبي يكون وصلت لقلوبكم وعقولكم. أحبائي الغاليين، لايك وشير واشترك لو لسه بتسمعني على قناة البابا كرولوس وتماف إيرين. اشتركوا ايضا على قناة العذراء ام الفادي، الرابط بتاعها في اول تعليق. عايزة حبايب العذراء كلهم يجمعوا هناك. ربنا يستجيب لكل طلباتكم اللي هتكتبوها على المنتدى وتحت الفيديو ويفرح قلوبكم باحلى معجزات، امين يا رب. من جوا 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 قلبي، من جوا جوا اعماق قلبي يا رب، كل وقت تسمعوني فيه او ما تسمعونيش فيه تبقوا مبسوطين فرحانين في اتم صحة واحسن حال. يبارك مالكم وعيالكم، صحتكم وارزاقكم، امين يا رب.